السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفيديو ده المترجم للفيديو الثالث من بحث إن شاء الله. ونخش على طول في الموضوع. هنفتح جوجل، هنخش على جوجل ونكتب معنى كلمة جبل أو مادة جبل في قواميس اللغة العربية ونشوف معناها ايه. نشوف مع بعض. واستطال وتجاوز التل ارتفاعا الى اخره من تصريفات الكلمة ديت. لكن هنيجي للشيء اللي اسعدني جدا وحسسني ان انا فعلا ماشي في الطريق الصحيح والفهم الصحيح لطريقة نشأة الجبال. وهو هنا الكلمة دي: الجبل الشجر اليابس. طبعا حضراتكم اكيد هتتفاجئتوا زي ما انا اتفاجئت فعلا. الجبل الشجر اليابس. طب واحد هيقول لي طب الجبال دلوقتي ما اسمهاش الجبل ده، هي اسمها جبل مش جبل. هقول له الجبل ده كان في بداية الجبال اللي هو كان شجر يابس. يعني الاول في البداية خالص بيبقى شجر اخضر، وبعد كده لما بيشيخ بيخش في مرحلة اليابسان ويبتدي ينشف. هو كان جبل، انما دلوقتي هو بقى حاجة تانية خالص، بقى صخور، حاجة صلبة. فما ينفعش حتى ربنا يسميه الجبل، لان هو دلوقتي مش شجر يابس، هو دلوقتي صخور متصلدة. فده مسمى غير ده خالص، وإن كان في نفس المعنى، لأن هي كلها تحت مادة جبلة، فكلها بتدور حوالين معاني واحدة. يعني ده شيء أنا حبيت أقوله لكم في بداية الحلقة. ونخش على اللي كنا بدأناه. هنروح برضو لما يسمى خرائط الأقمار الصناعية، بس هنروح بقى المرة دي في أمريكا الشمالية. اهو برضو واضح انها جذور نباتات واشجار. الارض كلها على كده. بس في هنا حاجة ملحوظة، وهي ان الجذور هنا ممتدة شوية طويلة. فاحنا هنطلع شوية ونقيس جذر من الجذور الطويلة دي، نشوف هي قد ايه. قياس المسافة. نعلم هنا نقطة نقطة عشان التنايات بتاعة الجدر. هنا تقريبا اخره حوالي 740 كيلو متر. جدر طوله حوالي 740 كيلو متر. وده يعرفنا حاجة تانية، ان هي دي الطريقة اللي ربنا اتكلم عنها: والجبال اوتادا. لما يبقى الجذور دي سارحة على الارض بالاطوال الضخمة قوي دي 700 كيلو متر، واكيد في اكتر، يعني لو دورنا هنلاقي مسافات اكبر من كده كمان. اكيد الجذور دي ممتدة في اعماق الارض بنفس الاطوال دي كده. فهي كده كده بقى نفهم ازاي ربنا ماسك القشرة الارضية في الشيء اللي تحت منها، اللي هو ايه؟ الله اعلم.
يعني زي ما في الأحاديث موجود، إن لما ربنا خلق الأرض جعلت الأرض تميد فأرساها بالجبال فاستقرت. طيب أرساها بالجبال إزاي؟ زي ما هما بيقولوا كده ألواح التكتونية وضغط القشرة الأرضية على بعض ونزلت تحت واتعصرت لفوق. لا، أهو واضح جدا، واضح إن الجذور دي لما تنزل تحت تغرز تمسك القشرة الأرضية في الشيء اللي تحت منها، كده الأرض مش هتميد، لا هتضطرب ولا هتتحرك، فبذلك تثبت بأهلها، ما يحصلش زلازل ولا حاجة. طبعا انا اقصد بان ما يحصلش زلازل مش الزلازل اللي موجودة دلوقتي، لا انا اقصد الحركة الشديدة العنيفة اللي هي مضطربة، اللي هي في الاحاديث جعلت تميد، هي دي اللي لو حصلت يعني غير مقرة احد على ظهرها. تعالوا نكمل برضو على السريع، برضو واضح من غير ما نقرب اكتر، نفس الكلام في كل حتة. هنا برضو على الساحل في امريكا الشمالية. طيب في بعض الاخوة كانوا كتبوا لي بعض التعليقات وانا بشكرهم على ده في الفيديوهين السابقين، فانا كنت حابب اعلق على بعض منها، واهمها هو ان في بعض الاخوة ذكروا ان هم عايزين يعملوا فيديوهات على قنواتهم بتتكلم على الموضوع ده، والحقيقة ان انا بصراحة يعني فانا عايز انصحهم بنصيحة لله يعني خالصة، وهي بلاش، لسبب، لان انت اما تقدم فيديو هتقول ايه في الفيديو ده؟ هتقول ان انا اكتشفت ان الجبال اصلها نباتات والدليل هو الاقمار الصناعية، وتجيب زي اللي انا جبته ده بس وفقط؟ هل هو ده هيبقى دليل كافي مقنع؟ يعني لو انا هقدم الدليل ده بس واقف على كده اثباتا على ان الجبال كانت نباتات واشجار وجذور، يبقى انا بهرج، ما ينفعش. ده دليل سهل ان هو يطعن عليه بمنتهى السهولة، ولكن انت هتقدم ادلة تانية فوق الدليل ده؟ لا، مش هتقدم حاجة، مش عشان انا خارق ولا واثق من نفسي فوق اللازم يعني، لا لا ما اقصدش. انا اقصد ان انا في البحث ده زي ما قلت لحضراتكم في الفيديو الاولاني، انا بقالي حوالي 3 سنين ببحث في الموضوع ده والمواضيع التانية اللي ذكرتها لكم، فانا كل ما ربنا يكرمني بدليل احتفظ بيه، اسجله عندي، اعمل له ملف طول ال3 سنين على كده. وطول ال3 سنين وانا بفكر اعمل القناة واقول الادلة اللي عندي بالكلام الجديد، ولكن انا مش عايز اطلع طول الفترة اللي فاتت دي الا لما اطلع بحاجة كويسة جيدة تنفع الناس. فالبحث لما اصبح غني بالمصادر متنوعة بأدلة متنوعة، قررت ان انا خلاص كفاية كده اطلع بقى بالأدلة، لان ما ينفعش احتفظ بيها لنفسي، لان زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال من كتم علما ألجمه الله بلجام النار يوم القيامة. فربنا ما كانش بيعلمني بعض المعارف دي عشان احتفظ بيها لنفسي واعمل زي الامم الغربية او السادة الجيولوجيين وضيع العلم اللي بيبعتولنا علوم مزورة، اعمل زيهم واستمتع بالعلم الصحيح لنفسي واصدر لبقية العالم العلوم المزورة. لا، المسلم مش كده، المسلم اللي بيعرفه اذا ما كانش يضر بيقوله للناس، بيقوله للعامة.
فالبحث بإذن الله زي ما ذكرت لحضراتكم ان هو متنوع في مصادر الأدلة. فإذا كان حد عايز يعمل فيديوهات دلوقتي فهو بيستعجل. ليه؟ يعني أنا ملحقتش أقول غير الدليل ده. فهل الفيديو بتاعك هيبقى كافي إقناعا للناس إن الجبال أصلها نباتات وأشجار وجذور هو الدليل ده وفقط؟ طبعا هيبقى فيه تسفيه من الناس. يعني مش عايزين نبقى للأسف يعني نبقى أضحوكة لكل شخص بيعترض على موضوع الأرض المسطحة. يعني أقرب حاجة هيقولوها شوفوا بتوع الأرض المسطحة كل ما بيلاقوا حد بيطلع بحاجة جديدة بيطلعوا يجروا وياخدوها منه ويعملوها في قنواتهم ويعملوا فيديوهات. أهم حاجة إن هم يعملوا فيديوهات ويكتروا من الفيديوهات أوي بدون تثبت وبدون دليل. بمجرد إن شخص طلع قال إن الجبال نباتات طلعوا يجروا وعملوا في قنواتهم فيديوهات بتتكلم على نفس الدليل اللي هم جابوه بدون ما يتثبتوا بدون ما يتحروا ومفيش غيره، مفيش غير هو الدليل ده بس. فده مش كفاية، ده مش كفاية. بفضل الله لسه في أدلة كتير بإذن واحد أحد وهتقنع الجميع بإذن الله. يعني هي البحث ده دلوقتي يسمى نظرية، فكرة، لكن ان شاء الله عندما اخلص كل الادلة اللي عندي وهي موجودة جاهزة نتيجة بحث 3 سنين، حوالي 3 سنين، فعندما اخلص النظرية دي ان شاء الله هتصبح حقيقة علمية ثابتة باللي انا هعرضه لكم. فالرجاء انتظار، يعني صبرا آل ياسر. يعني انا ما اتكلمتش في الموضوع ده الا عشان الناس يعرفوا الحقيقة، فانا مش هبخل بيها والا ما كنتش قلتها، كنت احتفظت بيها لنفسي. فلو صبرنا مع بعض هنعرف كل الادلة، ساعتها ابقوا اتكلموا زي ما انتوا عايزين وخدوا اللي انتوا عايزينه واعملوا عنه حلقات. وان كان انا مش عاجبني الداير في موضوع الارض المسطحة والفيديوهات والقنوات. يعني انا اللي ملاحظه دايما ان اغلب القنوات اللي بتتكلم عن الارض المسطحة كلهم بياخدوا من بعض ونفس الكلام. يبقى احنا عملنا ايه فايدة كتر الكلام واعادة الكلام يعني تخش على القناة دي تلاقيها مثلا عاملة حوالي 40 فيديو بيتكلموا عن مواضيع مختلفة. تخش على القناة اللي بعدها تلاقي برضو عاملين حوالي 40 فيديو على نفس المواضيع بنفس الكلام المتكرر، ولكن هو الصوت المختلف واسم القناة مختلف بس. طب انت قدمت ايه فايدتها؟ يعني انت كده بتضيع وقت الناس. لما واحد يخش عندك يلاقي نفس المحتوى اللي موجود هنا هو نفس المحتوى اللي موجود هنا واللي موجود هنا. طب ما احنا بنضيع وقت. اذا ما كانش عندك فكرة جديدة خلاص يبقى ملاش لازمة. ايه لازمتها تعرض ما عرضه الاخرون؟ يعني مثلا في شخص اعترض على او مش اعترض، قال لي ملحوظة، والملحوظة دي كانت في بالي وانا يعني في الفيديوهات القادمة كنت هجاوب لكم عليه. قال مثلا طب ليه ما يكونش الجبال دي اللي خلاها تتشكل بالشكل ده الامطار والسيول، وهي نازلة كده فضلت تنحت فيها على مرور آلاف السنين لحد ما اتشكلت بالاشكال اللي عاملة شبه الجذور دي. فبصراحة دليل زي ده يدحض كل الفكرة من اولها لاخرها. ده اذا ما كنتش هجيب ادلة تانية. لو هكتفي بالدليل ده فقط، هو موضوع ما يسمى بالاقمار الصناعية، واكتفي بالدليل ده وبس، يبقى انا ما جبتش حاجة، يبقى انا بلعب، يبقى انا طالع اقول اي كلام. فرجاء رجاء صبرا، وان شاء الله كل حاجة هتبان
ويعني سيبوني لحد ما اكمل لكم الموضوع لحد اخره، وبعدين ابقوا انشروا اللي انتوا عايزينه. وفي كمان برضو تعليق على شخص كان ذكر لي، يبدو ان انا اتفهمت غلط، وهو ان هو كان بيقول لي ان انا عشان ادلل على فكرتي دي، ان انا اجيب شجرة من اللي هي كانت شجرة ضخمة وبقت جبل وتحجر، ان انا اجيب ما حواليها من جذور ليها. لا، مش ده اللي انا اقصده خالص يعني. اللي انا قصدته ان الجذور اللي حضراتكم شايفينها دي جذور لنباتات عامة، سواء للاشجار دي، سواء شايفينها بعيننا او مش شايفينها واخدة اشكال تانية مختلفة، او نباتات سارحة في الارض، وهي نتاج الجبال اللي لفة حوالين الارض، اللي هي سلسلة جبال قاف، ومتنوعة بتنوع النباتات والاشجار. يعني مش كل الجبال هي نفس النوعية، لا، مختلفة. يعني هي لو الجبال اللي لفة حوالين الارض دي نوع واحد، كنا هنشوف كل الجبال اللي على الارض نوع واحد. ولكن هي عشان مختلفة، النباتات مختلفة في طبيعتها، فيه ملايين الانواع النباتات، ما اقصدش اشجار فقط. فالجبال اللي على الارض هي امتداد الجبال المحيطة بالارض بجميع انواعها. الجبل ده شكله كذا، وده جدد بيض وحمر مختلف الوانها، وغرابيب سود. الجبال مختلفة بتنوع النباتات. فانا ما اقصدش ان الجذور دي ما هي الا جذور الاشجار الضخمة، لا، ده جذور نباتات عامة يعني. ونسيت كمان اقول لحضراتكم ان شاء الله كل فيديو انا بعمله هيبقى مترجم باللغة الانجليزية، في نسخة مترجمة باللغة الانجليزية. هو بس انا يعني مغير فيه حاجات بسيطة عشان اليوتيوب ما يقولش ان انا برفع فيديوهات مرتين. لان ده لازم يوصل للعالم كله بإذن الله، وعشان الغرب يعرفوا ان مش هم لوحدهم القادة في العلم، وان هم اللي بيكتشفوا، لا، العرب كمان بيكتشفوا. وزي ما بيتقال يعني، عدت من تحت دقنكم قدامكم وقدام عينيكم، وبتشوفوها ليل نهار، سواء كان على القمر الصناعي او وانتوا بتتسلقوا الجبال وما شفتوهاش. فمش انتوا لوحدكم اللي بتكتشفوا، العرب كمان بفضل الله بيكتشفوا. وان شاء الله العالم كله يعرف المعلومة دي بإذن الله لما اكمل بقية الادلة، ويعرفوا كل الاثباتات، ويعرفوا انها فعلا حقيقة علمية. وان شاء الله دي اول مجموعة من الادلة، وان شاء الله الفيديو الجاي نخش في المجموعة اللي بعدها بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.